ديني معاك ياك، عقلي فيها. بغيت انا نشوف العروسة. نديك معايا؟ كتنز عليا. الله يهديك عبد الرؤوف، اش نقول للناس؟ جبت راجل ولا نقاف؟ لا قول لهم ام مساعد ديالك وراه نقدر نعاونك، والله تنعاونك. إيه كتر خيرك، بغيتي ديري شي زبله على تركه. وزيدون هادشي ماشي شغلك، هادشي شغل العيالات ماشي شغل الرجال. على مال الراجل ما يقدرش ينقف؟ مالكم نتوما كاع الشغل ديال الرجال خديتوهم ليهم، وكاين فيكم كاع اللي commandeur ديال الطيارات، واخا نتوما كتكومانديو خلوق. يا كان الراجل الحجام ديال العيالات والخياط ديال العيالات، واللي يقدر يمشط ويخيط العيالات يقدر يكون نقاف. واخا في الاول غنكون تفتح شوية راه نتعلم. قول لهم المساعد ديالي، ولا كان على التنقال راه نعرف نتقل. ها انت سمعي، سلام وسلام على رسول الله، يا جاهل جاه سيدنا محمد، اللهم اجعل علي. ولا كان على هزان الطبلة نقدر نهزها. بعد مني اوف، وبعد مني وخليني عليك tranquille. واش تضحك فيا الناس؟ بغيت تتفرج فيا العيالات؟ بقى عندي ما نقول. اش قالوا ما قالوا، راجل مننا ولا نقاف؟ صافي بلا ما تقلقي مالك. كاش نهار ما نعرفك بوهالي ما نعرفك ذكي، سبحان الله تحضر وتغيب.